السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جيهان، ودي قناتي شغل يدوي جيهان أنصاري. بنتعلم مع بعض شغل الكروشيه وباتروناته وازاي نعمله، سواء كان عادية سهلة معقدة، فيليه، كل الأنواع بإذن الله بناخدها في القناة التعليمية مجانا. وكمان بنعمل مع بعض مسابقات في ديننا الحنيف بإذن الله، أسئلة وبنعرف إجابتها برضو في الفيديوهات. وسؤال الحلقة اللي فاتت كان بيقول: إلى أين كانت الهجرة النبوية؟ إلى أين كانت الهجرة النبوية لرسول الله صلى الله عليه وسلم محمد؟ وكانت ليثرب، يعني المدينة المنورة حاليا. وسؤال حلقة النهاردة: من هو الصحابي الذي صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الهجرة؟ من هو الصحابي الذي صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الهجرة؟ وإن شاء الله نجاوب مع بعض في التعليقات. المرة اللي فاتت عملنا غرزة الحشو داير ما يدور كل الأضلاع، وحددنا بيها المفرش بحيث يبقى فيه استقامة ومفيش ميلان. يعني عملناه زي تحديد خط مستقيم كده وقفلنا بيه المفرش كله. نباتي بنعمل السطر التاني من اللي هو الكنار بتاع المفرش والفينش بتاع المفرش. تمام، بصوا بتدي استقامة شوية الغرز. فبطلع انا بسلسلة، اول غرزة سلسلة، وبعدين في نفس المكان غرزة الحشو بعمل غرزة حشو تاني. تمام، وبعدين بطلع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبعد غرزة حشو 2 3 4، وفي ال5 هنا بنعمل غرزة حشو. ممكن كمان تعملي لو عايزة تعمليها شوية باينة، 1 2 3، في الرابعة هنا بعمل غرزة حشو تبقى شوية فيها باينة اكتر. تمام، 1 2 3 4 5، بعد 1 2 3، وفي الرابعة هنا بعمل غرزة. تمام، دي طبعا حاجة ترجع لك، ممكن كمان تعمليها على 2، يعني 2 وفي التالتة تعملي 1 2 3 4 5، ممكن تعملي كده 1 2 وفي التالتة هنا تعملي غرزة، وبيديكي قوس اوسع شوية بحيث ان يبان اكتر من هو من كده. تمام، دي براحتك، انا هعمل في الرابعة وانت اعملي في التالتة او في ال5 زي ما انت عايزة. 1 2 3 4 بالشكل ده، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4. تمام، بالشكل ده. انا بس عايزه اوصل معاكم للركن. كده 4، 5 سلاسل في الرابعة هنا بالشكل ده. بنحاول احنا بقى ايه وانت ماشيه للركن، بتحاول تعملي الغرزه في العواميد دي. نحاول على قد ما نقدر نعمل الغرزه في العواميد، نجيبها في العواميد، خصوصا ما احنا نقرب شويه لايه للغرزه بتاعتنا اللي هي الركن بتاعنا. تمام، ونعمل
في الركن هنا في النص. احنا لو خدتي بالك احنا في الغرزة اللي في النص بعمل 3 حشو في نفس العمود ده، العمود ده بعمل 3 حشو، نخلي بالنا. وبمشي بقى بعد كده للغرز بتاعتي عادي. تمام، بكمل انا الغرز بالشكل ده. تمام اهي، عشان في صف تاني هنعمله مع بعض، فكده هخلص انا بقية الاضلاع كلها بالشكل ده ونرجع تاني اهي بالشكل ده. تمام، نكمل كل السطر كده ونرجع تاني نشوفه مع بعض. كده انا خلصت زي ما انتوا شايفين. تمام اهي، خلصت الكل الايه دايما يدور الغرزة بتاعتي وكل 5 حشو. باجي هنا في الاول خالص طبعا بدخل في الغرزة اهي، بدخل في الغرزة كده 2 3 4 5 وبدخل في دي هنا اهي الغرزة الاخرانية وبعمل منزلقة غرزة الحشو، بعمل منزلقة. تمام، وبدخل في الغرز اللي وراها بالشكل ده 2 وباجي هنا في التالتة بدخل بعمل غرزة وباجي تاني في نفس المكان هنا وبعمل غرزة حشو. تمام، بطلع 1 2 3 باخد الخيط وادخل هنا وبعمل عمود بلفة 2 عمود بلفة 3 عمود بلفة. تمام، بعدين 1 2 3 اجي هنا اعمل غرزة حشو. تمام اهي، وبعدين 1 2 3 وباجي هنا بعمل 3 عمود بلفة 2 3 وبعدين 1 2 3 وباجي في اللي وراها بعمل غرزة حشو. تمام، ادي الجزء الاخراني من السطر بتاعنا. بمشي كده لغاية الركن عشان اوريكم هنعمل ايه. انا كده وصلت للركن بتاعي، ادي الخطوة بتاعتي زي ما احنا شايفين. باجي هنا فاضل ده الركن وده اخر غرزة 1 2 3 علشان كده لازم الركن يكون فيه دايرة زي دي كده. تمام، بعدين 1 2 3 باجي هنا في الركن هنا ومبعملش 3 لأ، انا بعمل 5 عمود بلفة 1 2 3 4 5. تمام، بعدين 1 2 3 باجي في اللي وراها هنا بعمل غرزة حشو. بعدين 1 2 3 وباجي هنا بعمل ال3 بتوعي 1 2 3 1 2 3 واعمل هنا غرزة حشو. بمشي انا برضو في كل الاركان وكل الايه الاضلاع بنفس الطريقة دي اهي زي ما انتوا شايفين. دي نهاية الغرزة بتاعتي، وان شاء الله هوريكم شكل المفرش لما اخلص كل الاضلاع عشان نتقابل تاني. بكده انا خلصت الايه المفرش بتاعي من كل الايه الاتجاهات. طبعا الكادر مش هيجيبه كله فانا جبته لكم طبقته كده اهو، لان الاضلاع بتاعته مش مربعة طبعا، هو 6 اضلاع مش مربع اهو، تنيته على 2 يبقى بالشكل ده اهو. تمام، طبعا
طبعا انا هقول لكم دلوقتي القطر بتاعه، والقطر بيبقى من الجزء دوت كده في اكبر مكان، مش هينفع لان اما اجي اعمل كده هيجي على القطر. مثلا لو عملت كده هيجي في النص هنا، ولو عملت هنا هيجي في النص كده، او عملت في الركن ده والركن التاني. هقول لكم دلوقتي مقاسه بالسنتيمتر. مقاسه من الزاوية دي للزاوية دي اللي قصاده، يعني من الركن للركن 70 سنتيمتر. 70 سنتيمتر. طبعا هقول لكم من مقاس هنا لغاية هنا 27 سنتي، من هنا للضلع، من الركن، من نص المفرش لغاية الضلع هنا 27 سنتي. طبعا احنا بيختلف من الركن للركن، ده الركن اهو وقصاده الركن التاني هيبقى يعمل زي ما قلت لكم بيزيد القطر بالناحية دي، من ناحية الأركان بيزيد، لكن من الناحية هنا من النص للضلع الضلع كده بيبقى 27. وزن الخيط بالجرامات للمفرش بتاعنا زي ما انتوا شايفين. المفرش انا طبقته على 2 بالشكل ده كده، وعمل زي ما شايفين الحركة دي، لانه طبعا من 6 اضلاع، فهنا ضلع وهنا ضلع 2، هنا 1 وهنا 2 يبقوا 3، وهنا 2 يبقوا 5، وهنا ضلع الناحية التانية كده يبقوا 6، من 6 اضلاع. عمل 117 جرام من الخيط. يعني شلة، لو الشلة 100 جرام يبقى شلة وشوية جرامات. تمام. ما خدش خيط كتير، بس خد شغل مننا كتير. شغل الدانتيل والفيليه شغل صعب شوية، بحيث ان الرسمة بتاعتنا موجودة، فالرسمة هي اللي بتأثر شوية، وكمان شغله دقيق جدا وكتير شغله. وكمان شغل المربعات، شبكة المربعات ده بيبقى صعب شوية، لان انت بتعملي الشبكة وبتحطي عليها الرسمة، فده اللي بيعمل صعوبة شوية، لان الرسمة لو فيها غلطة بترتب عليها الغلطة في الصوف اللي وراها، فبتبقى الغلطة مضاعفة، فبتضطري تفكيه. هو ده صعوبته في كمان ان انت تفكيه، مش زي اي مفرش بتبقى الغرزة بتكرريها او بتعملي مربع وتعملي تشبيك، لا بيبقى بالشكل ده. طبعا المثلث ثلاثي الاضلاع، ف انت تبقي عارفة ان ممكن تعمليه مفرش سرير، بس مش هيبقى مظبوط معاكي من كل الاضلاع. انت ممكن تعملي مفرش سفرة، هيبقى حلو جدا. الخيط رفيع، وابرة رقم 101.8 من ملي. والخيط طبعا مناسب ليها، لان هي خيط رفيع بتاعي، وانا قبل كده عملت ريفيو على الخيط دوت ووريته لكم، ووريت له كمان نوع الخيط. واللي عايز يعرف اي معلومات برضو يكتب لي في التعليقات. انا جدا بشكركم على كل المتابعين معايا للفيديو، لانه فعلا بيستاهل، ويستاهل ان انت تتفرجي عليه، ويا ريت تدعمونا باللايك الحلو بتاعكم، وكمان الاشتراك لو حابين تشتركوا معايا وتشوفوا فيديوهات بجد هتعجبكم جدا. واشوفكم بخير، والى اللقاء.